إن رأينا البرق من شرق يلبي، ماذا نقول للون زياف؟ لبحيرة ظلت ترقب موتها، لصبية ضاعت شرائط وقتها، لصهيل حيفا إذ يتعتعها الرحيل. ماذا نقول لعشقنا الدام، لقصيدة المنفى، ليمامة حيرة تبدد حلمها بربى الجليل؟ ماذا نقول لأمنا وغطاء كلتها رماه الليل، وأصيص نعنعها تشتت في الزمان؟ ماذا نقول لجدة سكبت دموعها في جنان الأخوان؟ ماذا نقول لجارة ملأت ولم تشرب، خبزت لطفلتها عروسا من عجين، لكن زنبقة نمت وسط الطحين فتخضبت كف الصبية بالأنين؟ ماذا نقول لعشقك الغافي على سرر الحنين؟ ماذا نقول وقد وعدنا البرتقال بأن نعيد أريجه، ونعيد للكرم المعرش في الدوال ضجيجه، ونعيد للعشاق أحلام المسا؟ ماذا نقول لقبة التبر المدرج بالدمى؟ أنقول إنا قد عشقنا موتنا، وبأننا كنا نخاطر من زمان وقتنا، وبأن أعمدة الصحافة كتبت لنا عند المساء حكاية لا بل خرافة، وأذيع في أحلامنا أن الذي خلناه أفاكا أتى بشراشف العناب، ولطفلة الوادي المسندس بالسحاب، ولأمنا بحزامها المفقود في بئر الضباب، وأريق ماء عيوننا ظنا بأن الغيث آت، وتوزعت أحداقنا بين المواجع والسبات. هل يصدق الصبار يا أمي؟ وهل وجه الذي ضيعت يأتيني إذا ما الفجر آب؟ هل تمتلي الأفتاء بالأنواء من بعد ما هطل العذاب؟ هل أن مختار الفقول يعودنا هذا الربيع ليقول إن اللوز شفاف اللقاح، وبأن مشمشة الجنوب تفتحت عن نرجس من بعد ما نزفت جراح؟ الصادق حلمي أنا، هل كاذب حلم الكهانة؟ هل تستعيد قوافل الصيف التي عبرت شكل المسافات المضيئة، لون النخيل، عبق النحور، سرج البراق إذا اشرأب، صوت المها عند الغدير؟ هل كاذب حلمي أنا؟ الصادق حلم الكهانة؟ الصادق اللون الزياتين التي نحبت بكفك يا سميح؟ قالت وفاءك كيف تكذب جملة، شربت قروحك واحتقان الدمع في رموشك يا مسيح. كل النخيل مسهد بالنيل يا درويش، وصهيله التخرور قد ملأ العراق وأرض كسرى، ورجال كافور استباحوا التل والأنجات، وتنهدت من هولهم برد وأسرى. كل القوافل أوقفوها ليسألوها، هل مر ذاك الطيب من ذاك السحاب؟ إنا رأينا البرق من شرق يلبي، ورأينا أفواف الحرير الزرق من فوق السراب، وتعالى ماء النيل في عمق الأصيل مرددا، يا خير من طرز الحروف على الحروف، يا تبر بادية العراق، يا سيف محنتنا المغروس في نحر العناق، يا كعبة الأشواق، يا ورد جنتنا المراق، يا نشر نرجفة المغيب، تعب الوريد من الوجيب،
تعب الشغاف من اللهيب، تعب الحبيب من الفراق. أعرائس الخلجان في نهر الزمان، ألست فيقي وهيئي لقصيدة الكوفي أجراس البراق. إنا سنسري وحدنا، لا شيء فوق ظهورنا إلا لظانا، لا شيء وسط قلوبنا إلا هوانا. لا تفزعي، فهبوب الريح يفزع من خطانا، وجسومنا ذابت جوا حتى تسامت خيزرانا. حتما سيفجأنا الأذان بسر مرة، يا من حلمت بسر مرة ولم تزرها. حتما سننفق حبنا بالرافدين، وسنشتري للبنت أغنية جديدة. حتما سيسبيني البكاء فأنحني، ليعفر الوجه البليل بمحجة الشيخ الجليل، وأكتوي بدموع حلاج جديد. حتما سآخذ من جيد النخل ما يزكي الفتيل، وأعيد للأقمار جذوة عمرها، وأزف قبرة الجليل، وأظل أملأ للشتاء دلاءه حتى تعاودني الفصول. يا طائر الأحزان، يا طائر الأحزان عرشها هنا، لا يفزع عنك البرد والليل الطويل. وكري ووكرك يا رفيقي تلالنا، مهما كوان الهجر واليأس الثقيل. الإمضاء فوزية العلوي، تونس.